نصيرة الجزائرية، نتمنى تكونوا بخير وبالصحه والعافية. جبت لكم كروكي الشوكولا روعه روعه، ان شاء الله يعجب كاع العائلة ويعجب اطفالكم بمقادير بسيطة وقطع لي كمية كبيرة. شوفوا كي جا، شوفوا كي جا ما شاء الله. انا عاد غير كبرت الحبة، اللي بغات تشوف الوصفة تتبع الفيديو. بسم الله نبداو في المقادير الوصفة. جبت كاس سكر عادي، جبت كاس زيت، والفرينه راني مغربلتها للحاجة، وزوج اكياس la levure، ومغرف la vanille، وزوج مغارف كاكاو يكون بني، وجبت 6 اطراف تاع شوكولا درتها تاع مينا نديرو في العجينة، 3 حبات بيض، وللتزيين جبت الشوكولا. نبداو دروك في طريقه التحضير. بسم الله دروك نبدا في التحضير. 3 حبات بيض كاملين، وغادي ندير قرصة تاع الملح هذا، وندير كاس السكر، ونخلط مليح بال batteur بال fouet. نخلطها غير هكا شوية، خاطش هذه ماهيش جينواز. وندير مغرف la vanille هكا، مغرف صغيرة. نبدا ندير الزيت غير بشوية. ندخل الزيت غير هكا غير بشوية. دروك ندير الشوكولا هذيك اللي وريتها لكم تاع مينا، قشطتها قطع، نديرها هنا تعطي مذاق. وندير زوج غرف تاع كاكاو، ها هما لا نغربلهم، وجاوني راهم شوية مكورين. هادو اني معبرتهم زوج مغارف، ما يجي فيه والو. هذا كروكي، هادو هما المقادير خفاف، وهذا رانا حنا باغي نديرو بالشوكولا. دخلت كاع المكونات مع بعض. دروك نقلع ال batteur. دروك درت ال fouet، والفرينه راني مغربلتها، وندير الفرينة على حسب الحاجة. هيا بسم الله. هايلا ويجي هذا الكروكي بالشوكولا يجي روعه. كنا نديرو غير هكا ب la vanille ويجي شباب. شوف انا ندير ندخل la levure، ندير زوج اكياس، هادو راهم 20 غرام، كل واحد راه فيه 10 غرام. هايلا زوج اكياس. دروك نخلط كاع الفرينة، ندخلها في الخليط. دروك نستعمل يدي صايب، هذا يكفي. نشفها بالفرينه. دروك نستعمل يدي، ندخل كاع الفرينة هنا في الخليط. هاي مازال خصها، خاطر كي نديرو يدنا هي اللي نعرفو شحال يخص الفرينة. يلا نلمو كاع هاد العجينة، دوك نلمها كاع ونرجع لكم. شوفوا العجينة نخليها كيما هكا طرية، تتلصق في اليد، ها ما تنشفوهاش بزاف، كل ما تنشفوه ما يجيش طري. شوف هاي تتلصق في اليد. ندهن شوية يدي بالزيت، هايلة ما تلصقش، مانيش باغا ندير فيها الفرينة نشفها. شوف نديرها متساوية. غندير انا ندير غير 3 تاع الحرابيش. تبغوا زعما مثلا ديروا 4 ويجوكم صغار ديروا 4. هلا شوفوا كي دهني يدك، شوفوا كاع نصيبها هذه شوية كبيرة، هايلا نقصها مع اختها. هايلا نديرها كيما هكا على حسب الصني. دابا من بعد نسقمها. نبداو الكره الثانية. نزيدو الثالثة. شوفوا كي دهنت يدي بالزيت كاع ما يتلصق لي، خير ما ندير الفرينة نشفها باطل. هكا كاع نطاطيهم كيما هكا. نديرهم كيف كيف، خاطش راهم فيهم la levure خميره كيميائية راه فيهم، خاطش داك من بعد ينتفخوا وما نقربوش حدا بعضهم بعض، عفوا باه ما يتلصقوش. هاي نزيدو الثانية، نديرها كي اختها، نكملهم كاع. وراني مسخنه الكوشة على 180 درجه، ونديرهم يطيبوا ونرجع لكم. هاي لا بعد ما خرجتها من الكوشة وراهي باردة، شوف ما قربتهمش ولصقوا مع بعضهم بعض. شوف ها خاطش راه فيهم الخماره 20 غرام، انا هكا قلت لكم بعدو. دروك نديروا لهم الشوكولا، راني مذوبتها. هايلا نطليهم كاع هكا بالشوكولا. الكروكي هذا يجي روعه، كروكي الشوكولا. هايلا نكملهم كاع كيما هكا ونخليهم ينشفوا شوية ومن بعد نقطعهم. نديرهم هذا التزيين وانتم زينوهم كيما تبغوا، حاجة اللي عندكم زينوهم به، وكاع ما عندكمش خلوهم هكا ويجوا روعه. نزينهم كاع هكا ونخليهم ينشفوا ونتلاقوا في صحن التقديم. هذا هو الشكل النهائي تاع الكروكي تاع نهار اليوم، كروكي الشوكولا جا روعه، غير جربوه وما تندموش. شوفوا كي جا، شوفوا كي جا ما شاء الله، غير جربوه لوليداتكم وما تنساوش تشاركوا في قناتي باش يوصلكم كل جديد. ومع السلامة.